اهلا بحضراتكم في ركن صحافتنا الخفيفه ليوم الثلاثاء 12 رجب 19 ابريل. نبدا هذه الجوله من صحيفه الجمهوريه. الاقمار الصناعيه تحدد الحيازات الزراعيه. فايد ضمان وصول دعم الاسمده والتقاوي للمستحقين. اكد الدكتور عصام فايد وزير الزراعه واستصلاح الاراضي نجاح استخدام الاقمار الصناعيه للتطبيق الالكتروني لميكنه الحيازه الزراعيه وتوصيل دعم الاسمده والتقاوي والمبيدات للمستحقين باصدار بطاقه حيازه وخدمات زراعيه مطوره والتي يطلق عليها الكارت الذكي. يتم تعميم النظام في كامل الزمام الزراعي 9.5 مليون فدان، منها 6.5 مليون في اراضي الوادي والدلتا، 3 مليون بالاراضي الجديده المستصلحه العام القادم، يضاف اليها خلال عامين مشروع 1.5 مليون فدان. اضاف ان مشروع الحيازه الالكترونيه يساهم في التنبؤ باستهلاك المياه ونوع ومساحه المحاصيل الزراعيه، تحسين سياسه تسعيرها، الحد من التعديات على الاراضي الزراعيه الخصبه والحيازات الوهميه، وتوفير رؤيه لمتخذ القرار في رسم السياسه الزراعيه والسماديه على المستوى القومي. صباح الخير يا صباح الخير يا اشرف، صباح الخير على كل الساده المشاهدين. احنا هنفضل مع الجمهوريه والوزير يتفقد الاعمال النهائيه بمشروع 1.5 مليون فدان بالفرافره. اذا التفاصيل بتقول ان تفقد اللواء كامل الوزير رئيس الهيئه الهندسيه للقوات المسلحه الاعمال النهائيه بمشروع الريف المصري والجديد واستصلاح 1.5 مليون فدان بالفرافره، والذي يفتتح الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهوريه المرحله الاولى منه في احتفالات تحرير سيناء بعد عدة أيام. أكد الوزير أن الرئيس عبد الفتاح السيسي قام بوضع حجر الأساس لذلك المشروع وتدشينه منذ أقل من 4 أشهر، ومن المخطط أنه في نهاية الشهر الجاري بمناسبة أعياد الحصاد التي تتزامن مع احتفالات مصر بتحرير سيناء سيتم افتتاح ذلك المشروع القومي إذن بحضور الرئيس، وسنقوم بحصاد القمح والشعير الذي تمت زراعته وتسليم مشروع القرى الريفية المنتجة والذي نفذته الهيئة الهندسية لجهات الاختصاص والتي ستتولى طرحها وتسليمها كمان للمنتفعين كوزارة الإسكان ومحافظة الوادي الجديد. طيب، نتحول إلى جريدة الوطن. وإقبال هائل على حجز أراضي الإسكان، استعدادات لطرح 500 ألف وحدة إسكان اجتماعي السبت. تلقى الدكتور مصطفى مدبولي وزير الإسكان والمرافق والمجتمعات العمرانية تقريرا عن معدلات سحب كراسات شروط حجز أراضي القرعة التي طرحتها الوزارة بإجمالي 21,398 قطعة في 21 مدينة جديدة، حيث جرى في اليوم الأول سحب 14,737 كراسة شروط، وكان هناك إقبال هائل على جميع فروع بنك التعمير والإسكان. أكد التقرير أن 14,737 كراسة التي تم سحبها منها 9,491 لأراضي الإسكان الاجتماعي، و2,678 للأراضي المتميزة، و2,568 للأكثر تميزا. قال الدكتور مصطفى مدبولي وزير الإسكان إن هذا الإقبال الهائل يؤكد توجه الوزارة في طرح مزيد من قطع الأراضي التي تناسب مختلف شرائح المجتمع. تمام، هنروح للأهرام. وفي حكم القضاء الإداري حقية طلاب الثانوية العامة للحافز الرياضي في البطولات المحلية. منح القضاء الإداري إذن طلاب الثانوية العامة وما يعادلها ودبلومات المدارس الفنية لدرجات الحافز الرياضي للطلاب المشاركين في البطولات المحلية. وألغى قرار وزير التعليم العالي والمجلس الأعلى للجامعات بقسم منح الحافز الرياضي على الحاصلين على البطولات الدولية أو الأولمبية أو الإفريقية أو العربية فقط دون البطولات المحلية على مستوى الجمهورية. جريدة المصري اليوم. النيابة تستعيد 100 مليون جنيه. النيابة الإدارية تمكنت وحدة قضايا الاستثمار بالنيابة الإدارية من إتمام تسوية ب100 مليون جنيه واسترداد 11 فدان من المستثمرين في إطار التسويات والحفاظ على المال العام وتعزيز الثقة في مناخ جاذب للاستثمار. وتبين أن قطع الأراضي التي تمت إعادتها تراكمت عليها مديونيات مستحقة للدولة تم استلامها وإعادة طرحها للبيع مرة أخرى. تبين من تقرير الرقابة الإدارية وجود عدد من المخالفات، إذ حصل أحد المقاولين على مساحة 387 فدان من خلال عدد من الشركات دون سداد ما يقارب من 60 مليون جنيه.
كذلك فإن التحقيقات كشفت عن قيام الشركة بسداد نسبة 25% من إجمالي المبلغ المستحق عليها خلال أسبوع، وسداد نسبة 75% البقية على 8 أقساط ربع سنوية محملة بفوائد البنك المركزي. قامت الشركة خلال التحقيقات بسداد مبلغ 12 مليون جنيه بنسبة 25% إلى جهاز مدينة الشيخ زايد بموجب عدد من الشيكات. تمام، هنرجع للجمهورية والصيام ليلا يقي من سرطان الثدي، ده العنوان. التفاصيل بتقول أن أفادت دراسة أمريكية حديثة بأن الصيام عن الطعام ليلا لمدة تزيد على 13 ساعة يمكن أن يكون استراتيجية بسيطة وفعالة لحماية السيدات من الإصابة بسرطان الثدي. والمقصود بالصيام ليلا في هذه الدراسة بحسب العلماء هو الامتناع عن تناول الطعام فقط وليس الماء. وأجرى الدراسة باحثون بجامعة كاليفورنيا الأمريكية ثم تم نشرها بالنشرة الدورية للجمعية الطبية الأمريكية. تابع الباحثون حالة 2413 امرأة أصبن بسرطان الثدي في مراحل مختلفة من العمر في الفترة من 1995 وحتى 2007، وكانت أعمارهن وقت تشخيص الإصابة بالمرض بين 27 و70 عاما. طيب نشوف بقى الأهرام وآخر أخبارنا الرياضية في البطولة الأفريقية. الأهلي زحام شديد على دعوات الأهلي ويانج أفريكانز لحضور المباراة. يختتم الأهلي تدريباته اليوم استعدادا لمواجهة يانج أفريكانز بطل تنزانيا غدا في دور الإياب لدور ال16 لدوري أبطال إفريقيا باستاد برج العرب بالإسكندرية. شهدت الدعوات المجانية لدخول المباراة ازدحاما شديدا أمس بمقر النادي الأهلي بالجزيرة، ويلتقي في 7 مساء اليوم فريق الزمالك وبجاية الجزائري في البطولة نفسها في الجزائر. تمام، ده كان اخر خبر معانا نهايه اذن هذه الجوله الخفيفه في الصحافه. ونتعرف دلوقتي على احوال الطقس والجو. معنا الاستاذ وحيد سعودي المتحدث باسم هيئه الارصاد الجويه. اهلا بحضرتك استاذ وحيد سعودي. صباح الخير يا فندم. صباح الخير على حضرتك. طمنا عن حاله الجو النهارده والايام الجايه ان شاء الله. يعني ما فيش تغيرات جويه في حاله الطقس المتوقعه اليوم مقارنه بالامس واول الامس. تمام. درجات الحراره تقريبا كلها حول المعدلات الطبيعيه كطقس اليوم، معتدل فقط على المدن الساحليه. يميل للحراره مع ارتفاع نسبه الرطوبه على قاهره الوجه البحري حتى شمال الصعيد، حار على جنوب الصعيد خلال ساعات النهار. ليلا جو لطيف على كافه انحاء الجمهوريه. خلال هذا التوقيت شبوره مائيه كثيفه على شمال سيناء، الطرق المؤديه الى رفح المصريه والعريش وايضا الساحل الشمالي، وبعض طبعا محافظات الوجه البحري. خلال الساعات القادمه مع زياده فترات سطوع الشمس تنخشع هذه الشبوره على الساعه 9 من صباح اليوم، وتعود الرؤيه الى الحد المناسب بالنسبه لحركه المرور والسفر على كل الطرق. ونظرا لاعتدال سرعه الرياح المتوقعه اليوم سواء في البحر الاحمر البحر المتوسط والان تماما تفتح شبه البحر. تمام، درجات الحراره ايه يا فندم؟ السواحل الشماليه الاسكندريه مطروح حوالي من 26 27 درجه، القاهره البحري 31 32 درجه مئويه، شمال الصعيد الفيوم بني سويف من اسيوط 33، جنوب الصعيد عند الاقصر واسوان من 35 الى 36 درجه. تمام، احنا هنفضل مع هذه الموجه لو قدرنا نقول عليها حاره قد ايه لحد امتى؟ لنهايه الاسبوع ولا مستمرين كده لحد الاسبوع المقبل وبدايه بقى للحر ان شاء الله؟ يعني حضرتك احنا مش موجه او حاجه لاننا مش موجه حاره. درجات الحراره حول المعدلات، لكن هو اعتبارا من بكره هتبدا درجات الحراره ارتفاع تدريجي مره اخرى. تمام. يوم الخميس الجاي. تمام. بنشكر حضرتك شكرا جزيلا الاستاذ وحيد سعودي المتحدث باسم هيئه الارصاد الجويه. شكرا يا فندم. من حاله الطقس الى حاله المرور، ومعانا اللواء احمد هشام الخبير المروري. صباح الخير يا سياده اللواء. صباح الخير حضرتك وحضرتك الاستاذ المشاهدين. سياده اللواء، يمكن كنا اتكلمنا عن نفق زهراء المعادي وحضرتك كنت قلت لي انه هينتهي يوم او نهايه شهر مارس، لكن واضح انه العمل ممتد فيه لانه في حياه تكدس مروري كبير جدا على طريق الاوتوستراد ومداخل وخارج المعادي. وبالفعل في عمليات اصلاح وترميم موجوده الان بطريق الاوتوستراد، وكذلك بالنسبه لمحور المنيب المتجه الى مجرى المواسير.
ما زالت اعمال السفلته مستمره حتى الان، ودي بتؤدي الى نوع من الكساد المروريه نظرا لعدم صلاحيه الارض او الطريق الارضي لسير السيارات، وبالتالي يؤدي الى تباطؤ سرعه السيارات اثناء السير مما يسبب تلك الكساد المروريه. هذا بالاضافه ان المعلوم اليوم نشاط رسمي كافه اجهزه الدوله والمدارس والجامعات، وده بالعكس على الرحله الصباحيه رحله الساعه الذروه التي بتبتدئ من الفجر لليوم وحتى الساعه 11 صباحا، وبالتالي حاليا في كثافات مروريه على كافه المحاور، وكانت الخطوط السريعه من المسارات الصحراويه والزراعيه او داخل مخارج القاهره الكبرى. يمكن ابرز هذه الكثافات على خطوط السير بالنسبه للطريق الزراعي القادم من اليوم الى مناطق المؤسسه وشبرا الخيمه ومنه الى مناطق وسط القاهره، كذلك بالنسبه للطريق الصحراوي عندنا ابرز القادم من نحو 26 يوليو القادم من مدينه 6 اكتوبر الى مناطق الجيزه، وبالنسبه لميدان لبنان كذلك من المنزل لتخطى نحو 26 يوليو المتجه الى مناطق القريه الذكيه ومناطق التحصيل الرسوم. بالنسبه لداخل محافظات القاهره الكبرى بالنسبه للكباري بدات الكثافات المروريه بالفعل وابرزها اعلى خطوره في اتجاهين، خاصه القادم من المنطقه الشرقيه اتجاه وسط المدينه، هذا بالاضافه الى وجود حاليا عطل سياره على اكتوبر على العباسيه عامله لهم الكثافات المروريه والشمول حاليا في الطريق اليها لسحب السياره الى مسطح الارض. نعم، شكرا ليك يا سيد لواء احمد هشام الخبير المروري. بعد ما شفنا جولتنا الصحفيه من اعداد الزميل احمد سعيد، نشوف مع بعض الان مصر في عيون العالم ونستعد لاستقبال الشيخ اسلام.